الله، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم تعليم كروشيه مع نجية. اليوم ان شاء الله عندي لكم صدر بالكروشي او الطوق، كيجي في الجلابه او القميص او القفطان. وبسم الله على بركه الله غادي نبداو. اول حاجه غنبداو بعقده البدايه، وغادي نطلع بأربعة سلاسل، واحد جوج ثلاثة أربعة. غنرجع في أول سلسلة وغادي نعمل فيها عمود، وهاد ثلاثة سلاسل هادو راهم عمود، يعني هنا عندنا جوج أعمدة وجوج سلاسل باش نكونوا صدفة، ونرجعوا من أول سلسلة نعملوا جوج أعمدة ثانيين، غندور الخدمة ديالي ونعمل ثلاثة ديال السلاسل. غادي نبداو في التزايد، يعني غنجي لهاد الغرزة هادي، نزيد نوسع الخدمة شوية باش تبان لكم. غنجي لهاد الغرزة هادي فوق هاد العمود، غادي نعمل عمود، غادي نخلي هاد العمود وغنجي وسط هاد جوج سلاسل وغادي نعمل صدفة أخرى. يعني هذه القاعدة غادي تبقى هي الصدفة دائما في الوسط، غادي تجي صدفة، وغنعمل جوج سلاسل ونعمل صدفة عمودين، غنجي غنخلي هاد العمود وغنجي فوق هاد السلسل ثلاثة ديال السلاسل اللي عملت، غنجي في السلسل الاخير يعني السلسل الثالث، وغادي نعمل عمود، وكذلك في نفس السلسل غادي نعمل عمود اخر. غندور الخدمه ديالي ونطلع بثلاث سلاسل، حيت جوج ثلاثة، وغنجي العمود الاول يعني الغرزه الاوليه اللي كتصادفنا مع الدوره فيها كنعمل عمود، العمود الثاني نعمل عمود. لاحظوا معايا عندي هنا ثلاثة ديال الاعمده، غنزيد العمود الرابع وغنخلي العمود هذا وغنجي وسط جوج سلاسل ونعمل جوج اعمده، جوج سلاسل وجوج اعمده. غنخلي هاد العمود ونجي للعمود اللي قدامه ونعمل عمود، ونجي للعمود كذلك اللي في جنبه نعمل عمود، ونجي نهاد ثلاثة سلاسل وغادي نعمل العمود في اخر سلسل، يعني نعمل العمود الاول والعمود الثاني، ندور الخدمه ونطلع كذلك بثلاثة، واحد جوج ثلاثة، وغنجي في اول عمود في الراس ديالو عمود، ودائما الخدمه خصها تكون بالحساب، يعني كل عمود غادي نعمل فوق منه عمود، يعني ستة. غادي نخلي العمود هذا ونجي وسط هذا، نجي في وسط ديك السلسل جوج ديال السلاسل ونعمل جوج اعمده، جوج سلاسل وجوج اعمده. غنخلي عمود ونجي في العمود الموالي
غادي نعمل عمود. يعني فوق كل عمود غنعمل عمود. وفي 3 سلاسل الأخيرة كنعمل 2 أعمدة، يعني تزايد. غندور الخدمة ديالي كذلك ونعمل العمود الأول الثاني والثالث، ونرجع فوق العمود ونعمل عمود. العمود اللي قدامه كذلك عمود. يعني اي عمود كيقابلني كنعمل فوق منه عمود، الا العمود اللي قبل الصدفه. عندي 3 6 7 8. غادي نجي غنخلي 2 ديال الاعمده ونعمل 3 ديال السلاسل، وغنجي وسط الصدفه نعمل الصدفه، جوج سلاسل ونعمل 2 اعمده ونعمل 3 سلسله، 3 سلاسل. خليت 2 ديال الاعمده، العمود الاول الثاني، الثالث، العمود الاخر. ندور الخدمه ونطلع 3 سلاسل، 1 2 3. نخلي عمود ونجي للعمود الثاني، الرابع، العمود الخامس والعمود السادس. غادي نعمل 3 ديال السلاسل، 2 3. غنخلي 2 سلاسل، غنخلي 2 الاعمده عفوا، وهاد 2 ديال السلاسل غنجي نسلسل الثالث هنا وغادي نعمل فيه عمود، ونجي فوق العمود وغادي نعمل عمود. غنخلي العمود هذا ونجي وسط السلسله ونعمل فوق الصدفه ديالي 2 سلاسل و2 اعمده. غنخلي عمود ونجي للعمود الثاني ونعمل فيه عمود. غادي نجي نسلسل هنا وغادي نعمل عمود. عفوا انا زيرت يدي في السلسل بزاف. نعمل عمود، نعمل 3 سلاسل وغنخلي 2 اعمده ونجي للعمود الثالث ونعمل عمود، يعني باش نحصل على 6 ديال الاعمده بحال اللي عملت في الجنب اللي فات. غادي نعمل في هاد الجهه كذلك.
غنجي من الراس ديال هاد السلسل 3 ديال السلسلات ونعمل العمود الاخر، ندور الخدمه ونطلع 3 السلاسل ونخلي عمود ونجي للعمود الثاني، يعني الخدمه كتكرر نفسها. نعمل 3 ديال السلاسل ونخلي 2 اعمده ونجي السلسال هذا، يعني السلسال الثالث نعمل عمود فوق العمود اللي قدامه، غادي نعمل عمود وفوق العمود اللي قدامه غنعمل عمود، كذلك فوق العمود غنعمل عمود، غنحصل على 4 ديال الاعمده. هنا مباشره غادي نخدم وسط 2 سلاسل، غنعمل الصدفه ديالي، غادي نعمل 2 سلاسل وغنجي نكمل على الصدفه. نخلي عمود ونجي للعمود هذا، العمود كذلك اللي قدامه والعمود اللي قدامه والسلسال اللي قدامه. هنا كذلك غادي نعمل عمود وغنعمل 3 سلسلات ونخلي 2 اعمده ونجي للعمود الثالث. دائما قص الحساب، العمود الثاني، العمود الثالث، دابا غنعمل العمود الرابع في الاخير في هذا الراس ديال السلاسل، عفوا في الراس ديال السلسله خصني العمود، ندور الخدمه ديالي ونعمل 3 ديال السلاسل، نرجع عفوا كنجي لهنا وكنعمل عمود، يعني هنا عندي 2 ديال الاعمده، نخلي 2 اعمده وكنعمل 3 ديال السلاسل، كنجي السلسل هنا يعني السلسل الاخير وكنعمل عمود، العمود اللي قدامه كنعمل عمود وكذلك اللي قدامه واللي قدامه واللي قدامه، باقي واحد والاخير ما كنضربوش فيه، كنجي وسط الصدفه كنفتح صدفه اخرى، 2 سلاسل كنرجع عاود 2 اعمده، كنخلي عمود وكنجي للعمود الثاني، العمود اللي قدامه كذلك والعمود اللي قدامه، العمود اللي قدامه كذلك اللي قدامه وفي السلسله. كنعمل 3 سلسله ونخلي 2 اعمده ونجي للعمود اللي ما قبل الاخير نعمل عمود،